ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل على لين امري فيها. قال لكم حمدان ما كانش اللي يربحني دوداش، لان مريض فيها والراح ال problème حضرة فيها فيها ما عنديش تسيب، خلي تبرد l'affaire نحكيكم l'histoire. قولي لي à quoi ça sert يقعدوا au noir، انا مهبول بيها والراح ال problème الحضرة فيها فيها ما عنديش تسيب. ابراهيم خلي تبرد l'affaire نحكيكم l'histoire. قولي لي à quoi ça sert يقعدوا au noir. عاشق ليل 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 يا مهبول بيها والراح ال problème الحضرة فيها فيها ما عنديش تسيب، خلي تبرد l'affaire نحكيكم l'histoire. قولي لي à quoi ça sert تقعدوا au noir، لا مريض بيها والراح ال problème الحضرة فيها فيها ما عنديش تسيب، خلي تبرد l'affaire نحكيكم l'histoire. قولي لي à quoi ça sert تقعدوا au noir. انا مهبول عليها ونبغيها شكون يسالني، هاد الليلة نحميها وعليها راح تبالي. انا مهبول عليها ونبغيها شكون يسالني، هاد الليلة نحميها وعليها راح تبالي. يا ذا قلبي عشقني وهذه العشقة نسايا، أسطورة تاع قلبي يكون يا يا دابسك غير ساعة سخابني غالية، كانت مريضة كبدة وضوك راهي بالية. أنا مهبول عليها ونبغيها شكون يسالني، يا الليلة نعميها وعليها راح تبالي. أنا مهبول عليها ونبغيها شكون يسالني، يا الليلة نعميها وعليها راح تبالي. عزوز بوكيمون. يا علام سادر سكروا وهادي العشقة تانية، يبغى نعيش ما بي هنا يا دفا وتقعدي خيتيا يا عندي نشوى، إلي بغيت الليلة انتي هي دوا. يا علام سادر سكروا هادي عشقة تانية، نبغى نعيش ما بي هنا يا دفا وتقعدي خيتيا. حاج بيلي يا انا مهبول عليا ولقينا شكون نسياني يا دليلة لعبية وعليها راح تبيلي. Voilà, في خاطر tout le monde حبابنا نساك.